الدو اللي كان عمى عند الفارسيين كان يوم السبت نهار دار يسوع الطين وحلوا عينيه. زادوا سقساوه هاد المرة مع الفارسيين كيفاش ولا يشوف. قال لهم هو حط الطين على عينيا وغسلت وراني نشوف. قالوا شي فارسيين هاد الإنسان ماشي من عند الله، خاطر ما يطبقش السبت. بصح واحد اخرين قالوا كيفاش يقدر بنادم خاطي يدير مرات كي هادو، وتخالفوا ما بيناتهم. زادوا قالوا للعمى واش تقول انت عليه، انت اللي حلك عينيك. قال لهم باللي هو نبي. ما امنوش اليهود باللي كان عمى ولا يشوف، حتى عيطوا لمواليه وسقسوهم وقالوا هذا وليدكم اللي تقولوا باللي نزاد عمى، كيفاش درك راه يشوف؟ جاوبوا مواليه وقالوا رانا عارفين باللي هذا وليدنا وباللي نزاد عمى، كيفاش درك راه يشوف؟ ما راناش عارفين، وشكون حلوا عينيه؟ ما راناش عارفين. سقسي وهو راهو كبير يهدر على روح. مواليه قالوا هاد الكلام من الخوف من اليهود، خاطر اليهود تفاهموا باللي لو كان واحد يستعرف به باللي المسيح يتحاوز من المجمع. على هذا اللي قالوا راهو كبير سقسيوه. هما لا زادوا عيطوا للراجل اللي كان عمى وقالوا له سبح الله، رانا عارفين باللي هاد الإنسان خاطي. هما لا واجبهم هو ولا هو خاطي، أنا ما رانيش عارف. نعرف حاجة واحدة باللي كنت عمى ودرك راني نشوف. قالوا له واش دار لك؟ كيفاش حلك عينيك؟ واجبهم قلت لكم وما سمعتوش، وعلاش راكم حابين تزيدوا تسمعوا؟ انتم تاني حابين توليوا تابعين متاعو؟ سبوه وقالوا انت التابع متاع هذاك، احنا التابعين متاع موسى، احنا رانا عارفين باللي الله هدر مع موسى، بصح هذا ما نعرفوش منينو. واجب الراجل وقال لهم هذه مغربة، ما تعرفوش منينو وهو حل عينيا، نعرفو باللي الله ما يسمعش للخاطئين، بصح لو كان يكون واحد تقي ويدير مراده يسمع له. عمرو ما نسمع باللي كاش واحد حل عينين واحد زاد عمى، لو كان هذا الراجل ما كانش من الله ما يقدر يدير والو. جاوبوا قالوا له انت بكمالك زدت في الذنوب وتجي تعلمنا، ورماوه برا. سمع يسوع باللي رماوه برا وكيلقاه قال له تامن بابن الانسان؟ واجب هو وقال وشكون هو يا سيدي باش نامن به؟ قال له يسوع شفته وهو اللي راهو يهدر معك. قال الراجل نامن يا ربي وسجد له. قال يسوع باش نفرز اللي جيت أنا لهاد الدنيا، باش العميين يشوفوا واللي يشوفوا يوليوا عميين. شي فارسيين اللي كانوا معاه سمعوا قالوا له وحنا تاني عميين. قال لهم يسوع لو كان جيتوا عميين ما يكونش عندكم ذنب، درك راكم تقولوا باللي تشوفوا، على هذا يبقى الذنب متاعكم.